السلام عليكم. غادي نكملوا لي زيكزيرسيس ديال الكالكيل ديال لو شون الكتروستاتيك باغ لا ميثود ديريكت. وصلنا ليكزيرسيس 7. دونك في لي زيكزيرسيس لي 3 زيكزيرسيس اللي كانوا قبل شفنا لي ديستريبيسيون لينيك. دونك في هاد لي زيكزيرسيس اللي غيجيو من بعد غنشوفوا دي ديستريبيسيون سيرفاسيك. دونك في هاد ليكزيرسيس 7 غنشوفوا لو شون كري بار ان ديسك، واحد ديسك اش اون ان بوين ان في واحد بوين اللي غتكون عندنا فاش فلاكس ديال هذاك disque. Déterminer le champ électrostatique au un point M de l'axe OZ ديالك. مثلا كتبعد بواحد لا ديستونس Z ياك، وهاد الديسك راه الغايون ديالو غروند ار. دونك هنا عندنا واحد لا ديستريبيسيون كيفاش دايره سيرفاسيك سيغما. دونك سيغما شناهي؟ هي دي دو كيو سور دي دو اس. باش نخدمو بالكالكول ديريكت خاصنا ناخدو واحد لا بارتي مناش من هاد الديسك، يعني واحد دي دو اس، واحد شويه مناش لداخل في السبير ولا في السيركل كيكون عندنا ليني كنبقاو في غير فاش في لي فرونتيير. لا هنا غندخلو لداخل ناخد واحد اش. دونك هذا راه ديسك كله مشارج، هادي واحد دي دو اس اللي هي واحد بوان بي. هاد لا ديستونس هادي هي بوتي تيغ، هي الغاية ياك. هاد لا ديستونس هنايا شحال كتبعد؟ هاد البوان بي. دونك هاد البوان بي غتكري لينا واحد لو شون اللي غنسميو دي دو او بي. متفقين؟ هاد لونغل هادي هي الفا. لاحظوا معايا انه هنا هاد لاكس راه واحد لاكس دو سيميتري ياك. دونك الا خدينا واحد بوان بي بريم، بوان بي بريم هنايا راه هي لا سيميتري حتى هي غتبعد بنفس لا ديستونس. دونك حتى هي غيكون عندنا نفس اش، نفس لو شون اللي هو دي دو او دي دو او بي بريم. دونك شنو نقدر نقولو هنايا؟ نقدر نمسح لي لونسي ديال ليكزيرسيس انه اول مرحله كنمشيو هي لاناليز ديال اش؟ ديال لا جيوميتري اي لا سيميتري. دونك نقولوا لهم انه هذا البلون ولا لاكس او زد est un axe de symétrie. ياك ولا لا؟ دونك شنو هو هاد لاكس او زد اكس سيميتري؟ يعني كيلكو سوا واحد البوان بي كتنتمي لهداك الديسك، الا خدينا لواحد البوان ديسك راه كاينه عندها واحد لا سيميتري ديالها بي بري سيميتري دو اش دو بي par rapport à l'axe OZ. هذا كيعني ان لو شون توتال، يعني ملي غنجمع هذه مع هذه قلنا لا كومبوزونت سويفون ايكغيك سويفون الاخرين غيتقانيلاو هذه مع الموان ديالها زيرو. اش غيبقاو ليا؟ غيبقى ليا لو شون توتال دايز مناش من بيناتهم. دونك هذا هو دي دو او توتال، هو لا سوم ديالو. دونك لو شون توتال راه بورتي بار H et porté par l'axe de symétrie اللي هو l'axe OZ. يعني لو شون ديالنا دي دو او راه هو دي دو او سويفون H سويفون K l'axe Z. دابا غنديرو البروجيكسيون. شنو هو هاد دي دو او ديال هاد لي دو بوين؟ هو دي دو او بي plus D2E P'. متفقين؟ دونك إلا درنا لا بروجيكسيون ديالو، دونك D2E الموبيل ديالو سويفون كا، إلا درنا ليه البروجيكسيون ديال كا غيعطينا D2E ياك، حيت هو غادي مع كا. البروجيكسيون ديال هادي على كا هي D2E P فوا كوس ألفا ياك، بلوس بروجيكسيون ديال P'، D2E P' فوا كوس ألفا. كيبعدوا بنفس المسافه، مسافه بي ام كتساوي بي بريم ام انيفورم لا دونسيتي انيفورم. دونك لو شون ديال هذا هو نفسه هي جوج. دونك لو دي دو او شنو هو دي دو فوا دي دو او ديال وحده بي فوا اش فوا كوسينوس دو الفا. يعني هنا غنخدم غير على النص ونضرب فاش فوا دو. شنو هي دي دو او بي؟ افيك دي دو او بي هو اش. هنا عندي 1 sur 4 بي إبسيلون 0 اش. لا شارج اللي كاينه هنايا هي دي دو كيو
sur la distance هي PM H au carré. نحطو كل وحدة. شنو هو غيبقى عندي هنايا 1 sur 4 pi epsilon 0 PM au carré D2Q هي sigma D2S هي sigma fois D2S. هنا خاصني نرد البال D2S ديال ديسك ديال واحد ديسك هي H هي R D2R هي هاد المسافة فوا لا فارياسيون ديال الغايون D2R فوا D2R. هذه مهمة افيك R تيفاري من الزيرو حتى لكغون R. تيتا إلا بغيت الديسك كامل غتفاري من زيرو حتى ل 2 بي. هادو سو سون دي فاريابل انديبوندون. تيتا كتفاري ولكن حنا عندنا لا سيميتري يعني غنخدمو غير النص. يعني تيتا غتفاري غير من زيرو حتى ل بي والبي بريم هي اللي غتاخد النص الاخر. متفقين؟ دونك غنهزو هادي غنحطوها هنايا. شنو غيولي عندي؟ وغنهزو دي دو او بي غنحطوها هنا. دونك اش غيولي عندي هنا؟ غيولي عندنا دي دو او اللي كنقلبو عليه دو فوا 1 sur 4 بي epsilon 0 سيغما دي دو اس هي اش هي سيغما ار دي دو ار فوا دي دو تيتا sur 4 pi epsilon 0 PM au carré fois le cosinus de alpha. راه ديجا هاد ليكزيرسيس راه كدرناه في الكور ديال لي ديستريبيسيون لينيير. الا شفتو لي فيديو الاولانيين ديال الالكتروستاتيك راه لقانا خدمنا بحال هاد ليكزيرسيس حيت كلاسيك هاد ليكزيرسيس. دونك شحال من فاريابل عندنا هنا؟ عندنا 3 فاريابل ار و تيتا و الفا. فين هي الفا؟ تيتا ما غتبانش لينا هو داك ديال القوس. الا بقيتو عاقلين على الدائره تيتا هو هاد لونغل اللي كاين هنا هادي دي دو تيتا ديال لا فارياسيون حيت هذا دائره دي دو اس ديالها دي دو اس هنا راه كيفاري لينا ار و تيفاري لينا تيتا. ها هي بشحال القوس راه هو دي دو تيتا. دونك اشنو غندير؟ كيف كنا كنتفقوا هاد لي فاريابل تيتا و ار سو سون دي فاريابل انديبوندون. دونك غنحاول كلشي نكتبو بدلالة الفا. دونك شكون هي اللي غنبداو بها؟ العلاقه بين ار و اش و الفا. نخلي تيتا. دونك شنو هي هاد الفا؟ هي اش ار و زد. شنو هو هذا ار و زد؟ هذا مقابل ياك وهذا شنو هو؟ وهذا محاذي. دونك متفقين معايا؟ الا بغينا نحيدو ار شنو نقدر نقول؟ هذا المقابل هي الطونجون ديال اش؟ دو الفا. دونك لاستيوس الاولاني لاستيوس 1 طونجونت دو الفا ايغال هي ار بوتيت ار على محاذي اللي هو زد. سو كي امبليك انا لقيت ار هو زد راه تابع فوا طونجونت الفا اللي هي السينيس على كوسينيس على لاستيوس 1. نقدر نديريفي دابا نلقى دي دو ار سو كي امبليك دي دو ار شنو هي زد فوا دي دو الفا. شنو هو الديريفي ديال الطونجونت؟ هو كوس او كاري دو الفا. كنحاولوا نصغروا لي فاريابل. دونك هما ار و دي دو ار ولاو اون فونكسيون دو الفا. مزيان. هاد بي ام هذا هو الواتر باش عنده علاقه بالكوسينيس. دونك لاستيوس 2 كوسينيس دو الفا اش كيساوي؟ هو زد على بي ام. هو زد على بي ام. سو كي امبليك بغينا 1 سور بي ام au carré. Il y a cosinus au carré de alpha sur PM sur la forme Z au carré. هذه هي l'astuce أو l'expression تشالنج. غنمشي نعوض هنايا. دونك تي دو او شنو هو؟ 1 sur نقدر نحط هذيك سيغما هنايا sur 2 بي إبسيلون 0 R. شنو هي R؟ هي زد طونجونت الفا فوا دي دو ار هي زد فوا دي دو الفا سور
cosinus au carré de alpha. 1 sur Pm carré. Cosinus au carré de alpha sur z au carré. Fois cosinus alpha اللي كانت عندنا ديجا. cosinus de alpha. دونك غنسامبليفي وباقا ليا دي دو تيتا ما نساوهاش حيت تيتا و ار راه سون دي فاريابل اللي لاحظ ار الفا باش كتعلق ب ار والفا كتعلق ب بي ام ياك ولكن ما كتعلقش بتيتا. هنا كالكو سوا دورنا كامله هاد ندور غتبقى نفس لونغل الفا. الا دورنا هكا تبقى نفس الفا. هو البرانسيب قلنا ديال بيركار هكا مثلا هنا الا بقينا هاد الفا شديناها ودورناها كامله دونك غتبقى نفس تيتا خد فاريها من 0 حتى ل 2 بي غتبقى نفس الفا. دونك الفا ما عندهاش علاقه مع تيتا. دونك شنو هو يكون عندنا الطونجونت؟ نقدر نمسح هاد الطونجونت وندير هي سينيس دو الفا سور كوسينيس دو الفا. دونك فين هما الاختزالات؟ كوسينيس او كاري غتمشي مع كوسينيس او كاري، كوس غتمشي مع كوس، زد مع زد او كاري. اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا دي دو او كتساوي سيغما سور 2 بي إبسيلون 0 سينيس دو الفا فوا اش فوا دي دو الفا ها هو الفاريابل الاول فوا دي دو تيتا. متفقين؟ دونك هنا عندي زد او كاري، هنا عندي زد، هنا عندي اش زد. دونك هي هادي. غنمشيو عاوتاني غنانتيغريو دابا ملي كيكون عندنا سورفاسيك انتيغرال دوبل. دونك هو الانتيغرال دوبل ديال هادو كونستانت سيغما سور 2 بي إبسيلون 0 الانتيغرال ديال سينوس دو الفا دي دو الفا مناش ردوا البال الفا غتفاري من هاد البوان من 0 ياك النص قلنا تفاري غير النص ما عندكش حق تدخل لاخر. دونك من 0 حتى لاش حتى لهاد البوان اللي كنقولوا ليها هاهي الماكس ديالها. دونك هادي هي الفا ماكس كتبقى تكبر توصل هنايا عشان الفا ماكس. و تيتا شنو كتفاري؟ تيتا غتفاري لينا من اش. حنا شنو قلنا؟ غنخدمو على نص دائره ماشي على الدائره كامله. دونك غتفاري من 0 حتى ل بي. علاش؟ حيت حنا خدمنا بلا سيميتري هاهي جوج يعني خدامين بوان بي غتاخد نص دائره والاخرى نص دائره. دونك شنو غيولي عندي هنايا؟ لو شون او كيساوي سيغما سور 2 بي إبسيلون 0 الانتيغرال ديال السينيس شنو هو؟ موان كوسينيس. دونك موان كوسينيس دو الفا مناش من 0 حتى ل 1 الفا ماكس وهنا هي بي. دونك غتمشي هاد بي مع بي اش غادي يولي عندنا هنا؟ دونك غتولي عندي كوسينيس موان كوسينيس دو الفا ماكس موان كوس ديال 1 هي 1. دونك سيغما sur 2 إبسيلون 0 1 moins cos de alpha max. متفقين؟ ولكن هاد الفا ماكس ما عندناش افيك كوسينوس دو الفا ماكس خاصنا نلقاوها. دونك كوسينوس دو الفا ماكس هي اش. الكوس ديالها هو المقابل ها هو اللي هو اش كرون تير. هاد المسافه هي كرون تير عفوا المحاذي كوسينيس والمحاذي زد على اش على بي ام او كاري. شنو هي بي ام او كاري؟ هاد بي ام في هاد اللحظه هي هادي او كاري زائد هادي او كاري. دونك بي ام او كاري راه هي اش على بي ام عفوا بي ام او كاري هي اش الا اعتبرنا او كاري هي ار او كاري بلس اش زد او كاري. حنا بغينا غير بي ام دونك هي لا راسين. دونك هادي هي كوس الفا ماكس. هذا راه قائم الزاويه هادي هي الجذر ديال هذا او كاري زائد هذا او كاري. ونغومبلاسيو هنا وعاد لقينا ليكسبرسيون ديال لو شون الكتروستاتيك. دونك او ديال الديسك ديالنا ايغال سيغما سور 2 إبسيلون 0 1 moins
cosinus اللي هي z sur la racine de r au carré plus z au carré suivant hk. l'axe ديالنا هي l'axe k. دابا غنمشيو نشوفوا لي كا ليميت اللي كنديرو دائما. دابا الا سولونا اسئله قال لك شنو هما الاضافات اللي ممكن نديرو. دونك سي الا كانت عندي واحد البوان بروش ولا نديرو الوان، يعني لوسك اش هذيك البوان ان اللي بعيده، هاد البوان ان بعيده على اش على الديسك ديالنا، يعني في هذه الحاله اش غيكون عندنا لوسك زد اكبر بكثير من اش من الغايون كغوند ار، ياك ولا لا؟ يعني هذيك البوان ان اش تخي الوان دو اش دو او اللي بعيده بزاف على او. دونك الا كانت زد اكبر بكثير من ار، دونك هذه تقدر تانيلا، هذه تانيلا مع هذه، دونك هاد زد زائد اولا الغابور ديالو الا زد قسمنا على ار اولا ار عفوا قسمنا على الصغير قسمنا على واحد كبير بزاف، دونك طونفير زيرو، يعني اش لو شونج شغل اللي عندنا هنا هي سيغما سور 2 إبسيلون زيرو واحد عامل، الا عملتو لينا لداخل بزد كاري، دونك شنو غيولي عندنا هنا؟ تولي زد او كاري ملي تخرج هي زد الغاسين ديال اش ديال واحد ناقص اولا واحد زائد زد ار على زد لو تو او كاري، ياك؟ هذا طونفير زيرو، هذا دونك هذا كله غيولي طونفير اش واحد ناقص واحد زيرو. دونك الا كانت البوان بعيده بزاف لوكسكو هذيك طونفير لانفيني، لو شون شحال غيكون عندنا؟ لو شون غيكون طونفير زيرو. علاش؟ حيت بحال هادو غيوليو كونفوندي مع بعضياتهم. دونك هنا نعاودو نتاكدو لوكسكو زد كبر بكثير من اش من ار، هادي بحال ما كايناش، دونك زد مع زد هي هذيك واحد ناقص واحد زيرو. وكاينه الحاله الثانيه اللي غتكون زد اصغر بكثير من ار، يعني هاد البوان ام بحال كاينه هنا، يعني بحال بروش ملي كتكون قريب لاش الديسك، هذا هو الديسك البوان ام بحال قربات توصل ليه، يعني راه بريسك اش راه حدا محطوطه في السيرفاس ديال الديسك. في هذه الحاله شنو غيكون عندنا؟ زد على ار طونفير زيرو، حيت الغايون كبر بكثير من هاد لا ديسونس، ياك؟ يعني بحال غتولي تشوف فيها الا كانت عندك واحد الورقه كبيره وقربتي حداها بحال البوان، غيولي يبان لك بحال هاد البلون انفيني، ما غيبانوش لك الحدود، يعني غيولي يبان لك كبير بزاف. دونك شوفوا معايا الا عملنا نفس القضيه، دونك او اش غيساوي؟ سيغما سور 2 إبسيلون زيرو عامل واحد ناقص، هنا راه نقدر شكون هو لي نيغليجابل دوفون لاخر، هنا اش غيكون عندنا؟ النيغليجابل اللي كبير بزاف هو اللي غنعملو به. دونك شكون هو الكبير عندنا؟ هو اش؟ هو ار. دونك الا عملنا بار كاري تولي عندنا ار واحد زائد اش زائد زد على ار لو تو او كاري، ياك؟ وهنا غيولي عندنا اش ولا عندنا زد، هذا طونفير زيرو وزد على ار حتى هي طونفير اش طونفير زيرو. دونك هاد لا كونتيتي هادي راه غتكون طونفير زيرو. علاش؟ حيت هذا طونفير 1 زد على ار راه طونفير زيرو، دونك كل هذا طونفير زيرو. دونك شنو يولي عندي؟ هو سيغما على 2 إبسيلون زيرو. هذا هو اش، هذا هو لو شون ديال واحد بلون، لو شون ديال اش ديال دان بلون انفيني. يعني كبير بزاف، يعني بحال لوسكو ار طونفير لانفيني، الا الغايون مشى لانفيني هذا على هذا زيرو، دونك كتبقى لي سيغما على إبسيلون زيرو. وجينيرالمون حيت ما كاينش لانفيني في الفيزيك، شنو هي كنقصدو بلانفيني؟ يعني ديك البوان بحال ملي يكون عندنا كوندونساتور بلون، يعني ديك البوان ان كتكون قريبه بزاف، هاد لا ديستونس هادي كتكون نيغليجابل دوفون اش دوفون لا هوتور. عقلوا على هاد لي كاليميت راه كيتحطوا في لي زيكزام.